مناظر بتاخد العقل، والطقس كتير مسقع. رجعنا لبسنا جاكيت. نحن هلا بقول لكم على علو قديش هي المنطقة بين قبيات، بتلفوا لفة بترجعوا بتنزلوا على القموعة. معي مارك رح يخبرنا عن هالغابة بطريقة علمية. شو فيها شجر، ليش هوايتها هالقد قوية، شو فيها نباتات قديش غنية. نحن على علو 1590. اوغست، اوغست عم تسمعوا الهوا برد برد برد. هات نشوف الطقس قد ايه. ما بعرف اذا بيعطينا هون 19 with showers اوغست. اوكي تشوف مارك وين. انه انا عامل بطل يعني، انا بردان انت لا يعني. لا مش هيك. هلا بتعرف شو، هلا لما ما نكون عم نسجل بقول لك انا بشو الشعور اللي بكون بحسه هلا، سو ما بكون بردان. بعدين مش هلا. شكلك فهمت. مارك اجين. عن جد عن جد هلا كثير مبسوطين. بعدين حلو. عم بيتعلموا اشياء كثير. في هيك بالفرنساوي بيقولوا كومبليسيتي. الكلمة السيانتيفيك بسموها سيمبيوز ميتويال، تعاضد بالعربي. اه اوكي. فان شاء الله نكون كل واحد منا عم بيزيد عليكم شيء وعم نعلمكم شيء جديد. وان شاء الله هول الفيديوز بيبقوا للتاريخ تاع العالم برات لبنان، تشوف لبنان بوجهه ثانيه غير يلي عم مظبوط. نشوفه على الاخبار كل الوقت. صح. ونقنعهم نفسر لهم نفرجيهم احلى بلد بالعالم. 100% انا مقتنع بهالجملة، وخاصة لما بيجي لهون. يعني بقول لك شغلة، اثنيناتنا مسافرين كثير. انا بحس اللي بيجي على المطرح رح نشوف قد ما فينا اليوم، بحس انه هيدا المطرح بتشوفه بسويسرا، بتشوفه بالمانيا. فوري بتعقد يعني. رح هلا بنحكي عنها بالتفاصيل. هيدي الغابة نحن هون بين فنيدق وقموعة وقبيات. تحت شوي بيكون عنا انواع من الصنوبر. هيدي تقريبا الغابة الوحيدة بلبنان هالقد فيها تنوع كونيفرز. رح اقول شو الكونيفرز. نحن بنعرف الارز مثلا والصنوبر والشربين والسرو واللزاب، هول كلهم كونيفرز يلي هن هالشجر الكبير. ما في بالعالم غير 720 نوع منهم، بينما الزهور يلي بزهروا في 250 الف نوع منهم. سو هون هن اللي بيعملوا كوز اذا بدنا نهينا. هيك بنسميهم كونيفرز. هلا اذا بتجي بتطلع حوالينا في قصص بتعقد يعني. قد ما في رح شارككم معنا كم نوع بهالتجربة. عنا منهم هون؟ هلا هون المفروض يكون عندنا بين 7 8 حد بعضهم من اصل 720 يعني واو. يس يعني تعطيك اكزامبل. انت بتروح على غابة الارز، مع انه بيعقدوا كل شيء بتنورين او بالشوف او مثلا بتروح على غابة الارز لنقول ببشر. في نوع واحد يلي هو دومينو الارزة. هلا اهدن غير شيء، اهدن هي ريزيرف فيها تنوع كثير كبير. بس هون في تنوع خيالي بين الشجر. انت هلا عم تطلع بركي مفكره كله ارز. هلا هيدا اللي بنجرب بنشاركه. بعدين اذا بنقدر بنمشي ما بعرف بالسياره بركي لنفرجيهم انه مساحات كيلومترات ما بتصدق هناك بلبنان. هنبلش باول شجره. هلا بعد شوي رح نشوف يلا. سبيسيمنز اكثر منهم. شوف عظيم. هيدي مثلا هون. هيدي هي الفري سابان. يعني انت بتسافر لتشوف سابان، بنسميها نحن هيدي باللاتن سابان دو نويل. سابان دو نويل. اوكي هلا هيدي مش باوروبيه اللي اسمها ابيس نورمانديانا، هذيك هيدي اسمها ابيس سيليسيكو، لو سابان دو سيليسي. اوكي اذا بتطلع عليك كويزا مبينين من الكويزا بنعرفها انه هيدي السابان. خلينا ننزل عليها. نزال عليها، انتبه ما تتهور بس. شو؟ هلا في هونيك وحده كمان بس انا ظابطين. يلا. سو هيدي بالعربي بدك تصورها كمان من هون. اوكي انطوني ليك النيدلز تبعها كيف عليهم مثل هيك ابيض من تحت كمان لنعرفها. واذا بتطلع الكوز هو كثير مهم. تبعت الكوز ببين معك. الكوز بين. شفتون هول الطوال اللي فوق؟ 100%. سو هيدي بالعربي بنسميها الشوحه. الشوحة. اوكي يعني هيدا الشوح. سو تخيل نحن هون بلبنان، يعني الشوح هو السابان من اوروبا امتدوا على تركيا. لبنان هو اخر مطرح بيطلع شوح. ما في شوح من بعد لبنان، ومن بعد اهدن ما في شوح بلبنان. سو اهدن هي اخر شيء لهونيك، وهي الغابه فيها شوح
بعقده، كل وحده هلا على الطريق بنشوف 20 و30 متر. سو هيدي اول كونيفر حبينا نحكي عنها ونفرجيهم. بروم. بروم، بدي انزل بس فرجوني اياها من تحت. يلا. في سؤال بسألك اياه بعد شو، حدا ذكرني فيه مزبوط هلا. هيدي شوحة بوجهك كمان، ملاحظ الكويز عليها على العلي؟ شوحة يعني سابان دو نويل، سبا هلا اوريجينال سابان. 100%. بيوتيفول. هيدا جد عم specimen تشوفوا صغير. عم تشوفوا انتبه، هيدي الاجواء حتى كلها منا سبا، هيدي غير شيء. وبابيون. اللي دقيت فيها على اليمين. بدك ننزل نقطع، بدك اطلع لا، لعندك؟ بدك تطلع لهون، لهونيك الفوري ديجرادي، هلا بخبرك عنهم. اوكي ليك ما زلنا هون. يلا. بدك افريك شوي كيف هيك انا بحس، ما بعرف شو اذا الله بيعمل منيح القصص، الطبيعه بتعمل منيح القصص. اليوم عم بخبرنا عن عشبه بتلزق اللي هي. بيشيلوا فيها الشوك تبع الصبير. ها هي 100%. تخبرك كيف مطرح ما الانسان شوي بشق طرقاته وبينزع بيطلع نباتات. انا بحسهم هيك بيطلعوا حد الانسان. اذا بدك الله بظبط الاخبار كيف يعني. هيدي انت وماشي بتجرح حالك، بتاخد بتحطها سيكاتريزانت. هيدي النبته اللي هون اللي اسمها انولا، اللي عم نشوفها هي على الارض. اوكي، اسمها اينولا. انولا 100%. بتدبق، بتدبق. مزعجه، بتلزق على الجينز. صح. انا وصغير كنت اقرف منها، بس طلعت بالعربي اسمها طيون. عندها فوائد طبيه لا تحصى، انا ما بحب اوصف يعني، بس مثل اذا واحد انجرحت ايده بحط عليها وهيك. طلع هون. هيدا النبته ما في بالعالم منها غير بلبنان، اسمها بربريس ليبانوتيكا او البربريسه. هلا اذا طلعنا شانس، هيدي تخيل انت ملاحظ الشوك اللي بقلبها وهيك. هون شو بيجوا بيعملوا الرعاة والناس اللي عندهم اياها بالضيعه، هيدي فوق ال 1000 متر بتطلع، بيجوا بيقطفوا هالهول وبياكلوهم وبيعملوا منهم شراب مثل التوت. هيدا لازم شي نهار دوقك اياه، بس بتتخيل قد ايه بده يقطف منهم تيعمل وبده يتشوك. معك سؤال دائما بسأله لحالي، ليش ما قربنا يكون خلق اشياء فيها شوك بالطبيعه؟ هيدا بروتكشن يعني، مش هيدي النبته تا ما ياكلوها المعزه والخواريف ولا كل هيدي البروتكشن تبعها لتحمي حالها. والشوك هلا هون اذا بدك بنحكي كثير عنه. الكونيفرز ليه عندهم اوراق هيك مثل النيدرز، مثل ابر؟ لانه تا ما يكون عندهم اوراق كثير كبير وتا ما تتبخر المي وتا يقدروا يعيشوا بمطارح مرتفعه ومع الهواء وهيك، ولما ما يكون في شتاء كمان. هول كلهم ادابتيشن يعني، البلانتات بيتطوروا هيك. هيدي اول وحده عندهم. نحن على علو 1590. ايه هلا بعد وكنت تعلى عم تقول لي انه في نحن رح نقطع بعده ليفلز، 100%. نوع شجر، نوع ثاني، صح. نوع ثالث، نوع رابع. صح. حتى يبنوا خبرك على على السريع، عادة كمان نحن الصنوبر بلبنان ما بتشوفها على العالي كثير، عم بتشوفوا الألف شوي أكثر، بس هيدا اكسبشنز. الأرز بلبنان، شجرة الأرز تطلع من ال1000 متر لحد ال 2100 متر أعلى شيء بلبنان. بينما اللزابة اللي رح خبرك عنها بعد شوي الموجودة كثير هون، فيها تبلش من ال1000 وبتنتهي على 2800 متر. كل ما نطلع ليزيتاج بنسميهم ايتاج دو فيجيتاسيون بيتغيروا، كله حسب السقعه والثلج والتحمل. فانا مشان هيك بحس انه الارزه واللزابه هن رفقات بعضهم، في مطرح اللي بتاخذ عنا الرلاف اللزابه، بس هول شجرتين يعني. لبنان هو ارز ولزاب، انا لإلي بالجبل اكيد يعني. فخلينا نفرجيك هلا هون عم نحكي اول كونيفر حكينا عنها الشوحه. هلا بلبنان عندنا، خلينا نفرجيك اياها هون وبعدين عم نروح بنفرجيهم بركي سبيسمن حلو. طلع بدك هديك او شيء انطوني؟ طلع هون هيدا شايفها؟ اوعى تحكي بخبرهم شو عملت قبل شوي. لا ما تخبر، ما تخبر. يلا تعال شوف هون، عم بتهددنا. خلينا نفرجيك انا هون. بدي اهديك. مشان هيك جينا لهون تنحكي عنه. اوكي هيدا اسمها، هلا تخبرك بلبنان كنا نحكي عن وحده وقت نكز عليها تقدر يلا. نحن وعم بس نحكي فرجون اياها بلا ما تصور- صوتك يروح بعيد. يا تصور هون تنفرجي كمان البريز تبعها لانه مهمين كثير نحكي عنهم. اسمهم بيريز. يس. تبع الشجره اسمها هلا هيدي الشجره نحن بلبنان عندنا 4 جونيبرس. اوكي، هيدي جونيبرس اوكسيسادروس يلي نحن مسميها بالعربي العرعر. جن. هلا بلبنان ما عندنا الشجره الجن، الجونيبرس كوميونست اللي بيعملوا منها جن، بس فيك تعمل من هيدي الجن، بس ما بيكون الجن الاوروبي اذا بدك، عرفت كيف؟ فهيدي كمان نوع من الجونيبرس. عندنا بلبنان 2 جونيبرس بشوكوا و2 جونيبرس ما بشوكوا. هلا رح نفرجي واحدة منهم هلا بعد شوي. هيدي لما تشوف هيدي الشجرة ولما تشوف البريز الصغار بتكون جونيبرس اوكسيسادروس، بريز كتير صغار. إذا منتبه كيف عندهم هيك هون مثل هيك شغلة بيضة، منتبه لها، ما فانا إذا بتبين على الكاميرا. صح. هي صح. هيدي نوع عرعر كمان اتس كونيفر. بينما وهيدي يلي أنا بحب سميها يعني، أنا بركي شجرتي المفضلة بلبنان. هلا هيدا السبيسيمن منه كتير حلو، بنفرجي غيره. هيدا اللزابة كمان اتس جونيبرس. قرب تنفرجيها. اوكي،
هيك بنوطي لك اياها. كمان هيدي كمان جونيبرس. نحن بنسميها صبا او لا ابدا، هلا هيدي اسمها باللاتن جونيبرس اكشلسا او اللزابه، وتطلع هون كيف بضل طالع منها مثل بخور. مشان هيك بسموها بالعربي شجرة البخور كمان. هيدي إذا بدي خبرك عنها في خبرك ساعتين ثلاثة عنها. هيدي الشجرة، هيدي اللي بيقولوا إنه العصفور بيزرعها والرونار بيزرعها. هيدي البلانت الوحيدة بلبنان فيها تطلع من 2100 متر ل 2800 متر. إذا بتشوف هلا على الطريق، إذا بتبرم من فرجة سبيسيمنز اللزابة كل وحدة أحلى من الثانية. الزيب هو الشجر المعمر كمان 100%. وكمان اتس جونيبر، يعني كمان هو كونيفر مثل اللي شفناها قبل العرعر، بس هيدا هلا تخبرك شغله، هي بتعمل كويز. هلا هون ثابت هي ما عندها كويز. تنقدر نعرف اذا هي الزابه، هيك انا بالمنظر مش لازم اقول لك انه هي الزابه، لانه لازم اخذ الكوز اكسره. اذا فيها بذره او اثنين ما بتكون للزابه، بتكون كوزينتها. اذا فيها ثلاثه او سته، يعني من ثلاثه لسته بتكون للزابه. اوكي، سو تشوف كيف يعني هالقصص كومبليكيتد. يس، بس انه هلا خلينا نفرجيهم الجمال وهيك، وتعال فرجيك من هون شغله مهمه. هلا نشوف اذا بلشت تحفظ كم خبريه. يلا. بروم هيك، بروم وفرجي هون. اها اول شجره من هون على الشمال اللي عليها هول الكويز. صح صبا هيدي نويل. شو اسمها باللبه؟ شوحه. شوحة شو اللي حدها هي دغري؟ ما بعرف. هيدي ارزه هاي ارزة؟ 100%. لاحظت الفرق؟ ديجا بالخضار، بالفارم وبالكويز. بس الارزة نحن معودين عليها بتفلش. بعدين لما تصير معمره، اوكي، بس هي وبعدها صغيره ما بتفلش. اوكي، هلا رح نفرجي نبرم، خلينا نكمل تنفرجي قديش فيكم نفرجي. هيك مشي معي هيك يعني تنفرجي. باردون مارك هيدي معمرة هيدي ارزة؟ لا ايه، هيدي اللي هون صح. هلا هي ارزه، اذا ما بعرف اذا ببينه، ارزه. هيدي سابان. اوكي. هيدي ارزه معمره شوي وبلشت تفلش. اوكي، وليك هول الجونيبرز هون قد ايه حلوين. بيطلعوا اكثر على جناب الطرقات او ما خص؟ لا ما خاصة، بس هون لانه نزعين سو عرفت هي بتطلع اسرع من غيرها يعني مش اكثر. سو اذا بنفرجي بعد ليك قد ايه حلو. كل هالكونيفرز بين بعضهم، يعني هون نرجع نفرجيك. هيدا سابان ليك طولها بالطبيعة. هيدي ارزة وراهن، هول سابانات. فهيدا شوح كله هون عم تشوفه حد بعده. كله مخلوط مع بعضه. هيدي هيدا المميز هون، هي من اهم مميزات هالمنطقة. عرفت؟ هلا نحن هون بمنطقة بلشنا منا محمية. هلا عم بتعلن محميه مع الوقت. هلا بيشتغلوا عليها كثير، بس بتعرف شغله، انا هيدا الشغله بقولها دائما، رح يزعلوا مني كثير ناس بس رح ارجع اقولها. انا ما بحب هيدا التنظير على الناس تبع هالضيعه. يعني نحن اليوم بال 2020 بتروح على مناطق اوقات بجبال وبكسروان وبالمتن، اوكي، انه بدنا نعمل محميات واخبار، بيجوا بنظروا على الناس تبع هالمنطقه. هول الناس تبع هالمنطقه مخلينا هيك لليوم. نحن قصفنا عمر الدنيا وعمرنا بنايات واخبار، ما بحس نحن بحق لنا ننظر عليهم. هلا فينا نساعدهم ونفرجيهم اهميتهم وما يعملوا اغلاطنا، بس هذا التنظير عرفت انه ما له عازه. رح يزعلوا بعرف هلا، بس عدة مرات سألتك عن هيدي الموف يلي كانت توترني انا وصغير، بس تعرف كنت جمعة الماضي عم شوف الناس بالجبل عم بيقطفوا منهم اكياس. صح، اكياس انه اول شيء بيعطون علف للحيوانات، وثانيا هيدي اذا كسرتها هيك فيها مثل بذره جوا فيك تاكلها. بس بدك تنبت لا يعني. ايه ماشي هيك تسلي يعني. هلا رجع بروم هيك لنفرجي المناظر انطوني، وخبرك شيء عن الارزه لانه لقيت هذا الكوز. بلشت الشمس تطلع، بلش ببين المناظر. ببين المناظر. جبال رائعة، جبال رائعة، لبنان الأخضر. وعن جد نحن هلا بالسبوت يلي هو بدايتها، يعني بعد ما شافوا شيء، مشان هيك لما نجرب ناخذهم بالسياره نفرجيهم. أنا مفكر إنه شفت كل شيء. ما شفت شيء، الحلو هو قدام، مشان هيك بدنا نطلع بالسياره. خليني خبرك عن هيدا الشيء. هون منيحه مبينه هلا الفيو. سو هيدا الكوز تبع الارزه. الارزه بيكون عندها عليها زهره ذكر وزهره انثى سيبريت اللي بيكونوا. هلا لما الذكر يذكر الانثى ببلش الكوز. الكوز بيكون زغطور، من بعدها بيكبر. اول سنه بيكون اخضر، لما يصير عمره سنتين بصير هيك وبيفتح. لما يفتح، مشان هيك اسمهم كونيفرز، او بنقول لهم نحن باللاتن جيمنوسبيرم، يلي هن لما يفتحوا البذره يلي هي جوا از نوت بروتكتد بقى، وهيدا اللي بخليهم يكونوا كونيفرز. يعني البذره صارت معرضه للهواء لجوا وهيك. هلا هون لما نكسرها نحن للكوز، بتصير هو بالكوز شو بصير على الهواء وهيك بيتفتفت، بصيروا يطيروا وحده ورا وحده، وهيك الارز بيتكاثر من هون جوا. بكل وحده هون جوا اذا بناخذهم في عنا بذر. هلا بركي بنروح نعمل لك وحده لان هيدا بعذبنا لنفتح وحده هلا. هون بقلبهم بصير يكتر هالبذر ويطلع مع الهواء، وهيك بيتكاثر الارز من هيدا الكوز اللي بيطلع عليه، اللي بياخذ سنتين ليصير ماتيور. اوكي، فهون كيف ما عم تبرم هيدا مثلا للزابه وراها ارزه، وهيك بيكونوا عم يعرفوا الكونيفرز اللي عم نحكي عنهم.
قد ايه حلو هون توني. مش معقول. الالوان الاخضر الاصفر الابيض، هيك كثير حلو انه الطرقات طلعت الشمس الضيقه شوي لشوف. تتوصلوا على هالطريق محل ما نحن موجودين، في طريق مكسره كتير سيارات ما بتقطع عليها، فبعدها محميه هيدي المنطقه ومنا طريق دوليه. هلا بدي افرجيك شغله هون واقول لك كمان عن موضوع مهم. بس اذا وقفت الكاميرا هيك وشفتوا الهواء وسرعه الغيوم اللي عم تمشي، ريلاكسينج حلو عم بحبه؟ كثير. اوكي. هلا انا بحس كمان هون الناس اللي بيعيشوا هون كمان الطبيعه والله عطون كل شيء ليعيشوا، يعني قرب بقى افرجيك شغله هون. لما تصير بلبنان فوق ال 1400 متر بيطلعوا نوع من النباتات يلي نحن بنسميهم فيجيتاسيون انكوسيني، يعني عامله مثل مخده. اوكي؟ سو لما تشوفهم تلقائيا ما بدك ايفون ولا شيء بتعرف انه صرت فوق ال 1004 تقريبا يعني، اوكي؟ ساعات بنشوف شيء مبروم برم هيك مثل وهو اللي على الخاص الارض، 100% يعني صرت فوق ال 400 تقريبا. سو هيدي اسمها استراجال، بالعربي بنسميها الاتات، في اكثر من بركه 80 نوع بلبنان. تقربوا لزين؟ لا كتر خير الله. هلا الرعاة هون هيدي لما تيبس بكفي قص وحده وبحطها بولعها بتقضيه ساعة. عرفت كيف؟ سو كمان هيدي بتشوف كيف اللي هن بيعرفوا كيف يتعاملوا معهم وبتلاقيها وين ما كانوا موجودة، لأنه كأنه كان في شيء بيعرف إنه على الجبل رح نسقع بدنا نولع، ما بدنا نولع الأرزات، سو نولع هون. هلا نحن لأنه هلا نحن بقاب ما عم بتشوفها قد ايه الطبيعة حلوة، بس هون كل شيء هلا أنت شايفه يابس كان مزهر. بهالمنطقة في توليبس، في أوركيدز، في عنا أوقات بلانتيتا إذا بدي تسمي لك لاتيني مش حيفهموا علينا، في أنواع ما في منها بالعالم غير هون. يعني هيدي يعني هون عنا ثروة مش طبيعية، سو كيف ما بتبرم كيف ما بتقشع بتطلع على الرد بتلاقي هون بيوتي. بدك نروح بالسيارة ونفرجيهم قد ايه في جمال ولا؟ اكيد عبالي امشي شوي هون يعني. طالما بعدنا هون نشوف الارض، اكيد رح تكتشف كثير اشياء انت مارك قلت لنا عنهم. يعني. نشوف كيف واحد هو وماشي بيشوف 10 انواع اخضر. هلا هون في كثير، هيدا مثلا هيدا نوع خوخ، اوكي؟ خوخ بري. مش خوخ الدب. لا مثله. هيدا هون رح افرجيك اياه ما بدي اقطفها، نوع قرنفل باينه؟ سو كيف ما بنمشي اسمها ديانتس، كيف ما بنمشي بدي جرب ذوقك. هي شو؟ هيدي اسمها اوفوربيا، بنسميها بالعربي حلبلوب، لانه كيف ما بتكسرها بينزل زوم ابيض. واو. شفتون؟ اها. بينوا على الكاميرا؟ ينعمل شي فيهم؟ لا اتس توكسيك بلانت. توكسيك. توكسيك مشان بتقتلك، توكسيك يعني اذا اكلت منها فيها تمشي معدتك، اذا كترت بركه. فكيف ما بتمشي فيك تتعلم. قرب انت. كمية الاخضر، فين الكاميرا؟ عدة الوان الاخضر. بدك تدوق من هون، انا بدي صورك، اعطينا رايك بالبربريس. شفتون المستويين؟ في منهم منيح هون. مثل الزعرور. روق ما كنت مصورك كنت ملهي بالكومنتس الحلوين عم بيقولوا لنا اياهم. مثل الزعرور، بتنشف اللسان، حامضة. اوكي. لازم ضلني كفي مار. لا بس انه هات نفرجيهم شو عم ناكل. ومرة بالاخر اي ما استووا عرفت، بتحسها صارت سوداء. هيك خذ هي شفتها؟ هون. سو هيدي اسمها بربريس الليبانوتيكا. مستوية ولا ما كثير؟ انا شو اعمل لك اليوم؟ تبا شو بدنا نعمل؟ هلا اذا لقينا مطرح ثاني. اهم شيء انا برايي انه قد ما فينا نروح على السيارة تنفرجيهم اذا رحت الخطيطة شو قد ايه في مساحات حلوة. يلا بنرجع بنوقف اذا لقينا مطرح حلو. سو هيدا ما زال قلت لي فرجيك البلانتات، يعني شوف هون. هيدي اسمها دفنة. دفنة بتعرف هي بالميثولوجي جريك في آلهة منهم اسمها دفنة، هيدي اسمها دفنة. بلبنان عندنا اثنين، ما بقدر اقول لك اي وحده لانه كان لازم انطر الفواكه اذا اورانج او اسود لاعرف اقول لك اي سبيشيز منهم. سو مش هيك البلانتات شي هين بتعطي اسامي وتزت اسامي، لانه بلبنان بالطبيعه عندنا اراوند 2600 سبع نباتات. هيدي بالطبيعه غير مزروعين. سو بدك يعني بدها وقت. شو حلو. في اللي عم نعمله زهرة كثير حلوة بنشوفها كثير بلبنان مثل هول. هول لو فينا نوقف نشوفهم. بدي اقول شغله كمان، يمكن الناس ما بتنتبه انه نحن اللي عم نعمله ما كثير مسموح، لانه عم نمشي وين ما كان وندعس وين ما كان، معقول نكون عم ندعس على شجر جداد. ايه. فاحسن واحد يلحق سنتيات تريلز دائما تريلز اكيد وعم 100%. طيب نطلع بالسياره بنمشي يلا. ونوقف على ستوب اللي بعده. ايه.
خليكم معنا ما رح نقطش. رح اطلع معك انا ايه؟ بطلع معك في مطرح؟ يا الله طيب سوري، بس اوكي. ما انت بدك حدا يحكي. وجد حدا يحكي اكثر مني. اوكي ليتس جو. هيا ميل. بنلم الانترنت. وين راح؟ انا سامعوني. لا مهم. اهم. هاي الياس يعطيك العافية ميرسي. يلا we are good to go. انا بحس انا معك اوقات كرمال خبرك عن النباتات وكثير اوقات كرمال اتعبك. كثير مبسوط. شو بتعمل ساعة اللي بتكون ما عندك انت اللي كان عندك هيدا ما حبيته كثير ما صرتوا اصحاب انت وياه؟ بلا انا بنبسط بس يعني بتعرف في كثير بعثوا لنا مسجات وانا هلا ما عندي انترنت سو هن مش مبسوطين بس انا مكيف. صور يمين وشمال. يلا رح نمشي نحن سوا نفرجيكم المناظر. اذا انقطع الانترنت وير سوري ويل ريكونكت immediately. هلا اذا شفتوني تبي عندك مساحات. سؤال كنت اسالك اياه هلا بسالك اياه. فينا نحكي هلا عن بدي. عندنا هيك شي 10 دقايق هيك كله بس هيك. انت معك سؤال. كنت المرة الماضية بضيعة اسمها حاصله. وشفت وايت ترافل. شفنا ترافلز اليوم بالبناء. يس أكيد. مزبوط؟ ايه هلا مش الترافلز الغاليين يعني منا الوايت ترافل تبع ايطالي. منيحة. اوكي منا الوايت ترافل تبع ايطالي ولا البلاك ترافل تبع فرنسا اللي اسمها التريف دو بيريغور مش هول. هيدا انواع في اكثر شيء بلبنان كمان عندنا الكما اللي هو كومبليتلي غير شيء. هو كمان اذا بدك نعمل حلقه عنه بكمالها بس منهم الترافلز الغاليين لازم ننتبه على هذه الشغله. اي بيتاكل وكل شيء بس الاسعار يعني كليا مختلفه. فرجي مناظر انتوني. بدي اقول لك شيء بس ثاني قبل. بعد شوي اللايف الثاني او فيديو ثاني رح نعمله من غابه العذر يلي هي كومبليتلي غير ايكو سيستم. نحن هلا بايكو سيستم كله ارز ولذاب وشوح. تفرجوا. كيف الكومنت عم بحبهم؟ لك خلينا نوقف ثانية بس صور هون أو اوكي اللي عم نشوفهم هلا هول الزبات. هول كل وحدة منهم كل وحدة الفارم تبعها أحلى من الثاني. كل وحدة بتخبر قصة. يمكن صار لهم 1000 سنة هون. هول بلانتات قاوموا الهواء قاوموا الدنيا وقدروا يعيشوا هون. ما بعرف إذا عم بيقدروا يشوفوا هيدي هلا الخشب تبعها قد حلو. بركي بعد شوي بنقرب على الزابة بنفرجيهم. رح رد لك تتصور. اوكي بنقرب على الزابة كبيرة بنفرجيهم خشباتها ليشوفوا قدامهم. فيما لا يقل عن ما بعرف نوع اخضر بس لون اخضر.
ما وراء الكواليس، بس كنت تعرفوا اكثر عن الزبائن اليوم طلعوا على اليوتيوب تبعهم. بدنا نجرب نوقف هدول الزبائن بالوجه تنمشي على واحدة من الخشبات. فينا نوقف هون ونمشي شوي انا وياك. بدنا نمشي. بدنا نمشي. بدنا نمشي. وينك يا أنطوني؟ رجعنا. رجعنا. هلا لازم ننزل نشوف كيف بدنا نمشي نزول، هلا عم نطلع من هونيك، بس تعال شوي. بس هيك لنفرجي. اوكي. روعة. هلا غير انه روعة، هون اول شي خبرهم شو قفوا. يلا قفيتوا كل هيدا الشيء اللي ما شفتوه. من وقت ما بلشنا من هونيك لهون كان غابة، مناظر بتسطل كتير حلوة، بس ما كان في نتورك يعني، فإذا فيكم تساعدونا يصير في نتورك بلبنان خبرونا. هلا هون أول شغلة صرنا أوطى، تغير الشجر، إذا بتبرم تفرجي إنه بلش الصنوبر، هي صنوبرة هونيك كان، شفتها؟ صغيرة. اوكي. هيدا فينا نفرجيها، بس رح نرجع. هاي هلا ميبل؟ خلينا بدك نحكي عن هون. هلا هيدي هون نوع ميبل. اوكي، بس هون شو اللي بعد الافونتاج اكثر؟ اذا بتفرجي هيك انطوني، بلشوا الصخور، وبالصخور بيطلع انواع من النباتات مثل الفجار اللي عم نشوفهم هون. مثل يعني الصخور اذا واحد بيروح بيطلع عليهم في قصص كثير حلوه. خليني افرجيك الزابه اللي هون اذا بتجي معي. قرب أكتر. هول الكويز كنت عم خبرك عنهم على الزابه. بالاول بنشوفهم خضر، لما بتبلغ بتصير لونها موف مثل هون وبيسودوا. هول الكويز تبع الزابه. هلا اذا انا باخذ وحده وبكسرها في عدد البذرات، بس هول هن الكويز، هيك كيف صاروا بعدين. هلا اذا بتروح من هونيك فرجي خشباتها من تحت قد ايه حلوين، من قدام اذا بنجي هيك ونفرجي عن جد ليك الخشب تبع الزابه قد ايه حلو. هلا بعد في شغله مهمه كمان نفرجيها انطوني، غير قد ايه خشبهم حلو. اذا بتصور هون بتشوف دائما عليهم قصص بنسميهم لليكان. هيدا كمان انديكاتور انه الفورست كثير منيحه والاكسجين بعده منيح وما في تلوث. هيدي كمان شغله حلوه نحكي عنها. ف رح ابرم نفرجي كم شغله بعد. هون مثلا عم بتشوفوا نعنع بري على هيك على الطريق يحنا. هيدا نعنع. تعال نمشي هيك شوي انا وياك نفرجي قصص حلوه على الطريق. لازم نجيب الواي فاي او سافا. ليك مثلا هون قرب شم هيدي البلانت، هيك شو حلوه، في ريحه ما كتير هيك قريبه عن النعنع اخبار. اوكي كيف ما بتمشي هون، كيف ما بتمشي في تراجرز، كيف ما بتمشي ليك عن جد قد ايه حلو. هلا كان لازم نبقى مرتين نروح نمشي بيناتهم، نمشي على صخور نفرجي قد ايه في تنوع. ارجع اقول لك هيدي هون سابان الكبير كتير، هون حدنا في الزاب هيدا، اذا بتطلع هيك بتلاقي ارزه فوق. كله سوا، وليك قد ايه حلو كيف طالعين بصخور. رح خبرك شغله هون، لما بيكون اذا بتصور هيك كمان لما بيكونوا طالعين بصخور، هيدي شغله كتير مهمه لانه الشلوش تبع النباتات هو على السيرفاس لانه ما بيقدروا ينزلوا. اوقات الارزه عندها كيلومترات بتكون رايحين شلوش، لما بيعملوا كساره بعيده بيأذوها لانه شلوشهم بيروحوا كيف ما كان. وهيدا شغله كتير مهمه نعرفها. الارز بلبنان في مطارح بيطلع بس على 10 سنتيمتر تربه، بيمتد ليضل هيك راسخ وقوي يعني. واذا بنبرم هيك كنت عم تحكي على الالوان. شوف نحن صرنا هلا على علو 1530. يس عم نوطى، بس طلع قد ايه حلو كيف هيدي هون الزابه لونها اخضر لحدها بتحسها جريز اذا منتبه. اوكي شغله كثير مهمه. ونفرجيهم بعد شغله كمان هون. ليك كيف اخضر، انت كنت عم تحكي على الالوان قد ايه حلوه. وهون
بلشنا نشوف الصنوبر. بلشنا نشوف الصنوبر. الصنوبر بيطلع لحديت اعلى علو قد ايه؟ ايه مثل هون، يعني هيدا الماكسيموم، وهيدا منه 500 يعني ايه وانجا، وهيدا منه صنوبر جوي وما بيطلع كتير عالي لانه الثلج بيمعسه 100% بيكسروا. كمان غير شيء، يعني الصنوبر منه كونيفر للارتفاعات العاليه. بس اذا عن جد شفت، اذا تصور نحن انا وياك هلا على الطريق، تصور نطلع نمشي بكل هالمطارح الحلوه اللي عم نشوفها هون، ونروح بين الصخور ونشوف شو في شتل وشو في نباتات، يعني دايما نتعلم اخبار. اعطيني عنك لصور. هون بس نفرجيكم قد ايه حلو من هون. كل ليكو الالوان تبع الكونيفرز قد ايه مختلفين، يعني مبينين كيف كل وحده لون، كيف كل وحده جنة جنة يعني عم نمشي ما بعرف ما بعتقد بينحكى شيء، بس تطلعوا وشوفوا فرق الجلال، فرق الصخور، فرق الشجر، فرق الالوان. اذا بنقرب على حيالله صخره فيها شوي يعني مزيج بين متن كسروان كل شيء بين واطي عالي عن امبرسيف. يعني هيدا من احلى مناطق بلبنان. وكيف ما بتقرب على الصخور، يعني اذا الك جلاده نطلع على الصخور هونيك، او اذا بدك هون شيء قريب تفرج النباتات بقلب الصخور. يس، لانه هيدي شغله كثير. تعال النقطه على هون، هينه من هون مثلا. تخيل كيف ليه انا دائما بقول لازم نحافظ على الصخور. اول ما نقرب اول شيء بتلاقي الزعتر. لاحظت؟ زعتر عادي، الاوريجانو بنعرفه. بتعرف الزوفه؟ هيدي مش معقول حدا يكون من ضيعة من لبنان ما بيعرف الزوفه. بياخذوها لوجع البطن، بياخذوها لكثير قصص مبينه. ليك هالبلانت هيدي اسمها ستيهيلينا، ليك شو حلوه. وهيدي كمان انكوسيني. هلا كثير عم نحكي انا وياك عن هالاخبار، بس بكل نبته بتلاقيها في اكويفالنت 4-5 حشرات. يعني طلع هون قرب نقعد ببينه سوداء مثلا، بدك تطلع بنلاقي، لاحظتها؟ مبينه. في تنوع خيالي بيكون بالصخور. اذا بعد بنطلع وبنمشي فيهم بتشوف قد ايه في نباتات، في صخور، في شامبينيون، في حشرات. هذا كله نحن وير بروتكتنج ات لما نكون عم نحترم هذا الشيء. خلينا نطلع من غير مال. انطوني قرب شوف شو حلو هون. انطوني انت هون شوف، مهم ننخ ونطلع. هون سوا بعرف من الوراق انه هيدا ستيهيلينا، هيدا زعتر، وليك هيدي البلانت اللي بعد ما شفنا منها قبل لونها روز هون، انتبهت لها؟ هيدي كمان نوع اسمها توكريوم. هون بتطلع قصص ليك شو حلو اذا بتطلع بالفي. هولي مبين هون، هولي مبين هون، هولي كل وحده سبيشيز بيطلعوا بصخور. طلع فوق ليك كيف بيكون الزين. رح اطلع فرجيكم شو هون. بتعرف اشياء؟ هات اعطينا لنفرجي شغلتين. بدنا الكاميرا انطوني، بس هيك تنفرجيهم انه قدامهم بنمرن عيننا نطلع. مثلا هون عم نشوف هول نباتات غير، هون نباتات لو هلا مزهرين كل وحده بعد احلى من الثاني. هلا هيدي مثلا نوع بوليغالا. مهم الواحد لما بيطلع وبنبش بعود نظره على هول البلانتات بصير نعرفهم ليكو كل وحده احلى من الثانيه. بس هلا منهم مزهرين. وليك هالسنوبر انطوني كيف طالع بنص الصخر. بنص الصخر هونيك. روح صورها ارزه بنص الصخر هون. ارزه بنص الصخر؟ هات شوفها. ارزه بنص الصخر. انتبهت؟ ما طلعت ارزه، طلعت عرعر. من بعيد ما انتبهنا. جونيفرس يعني. اوكي اوكي. طيب ناخذ بريك مع الاعلان. اعلان. ميرسي لسام، ميرسي لكل حدا عم بيبعت الدونيشنز، ميرسي لكل حدا عم بيدعم الشانل والمساعدات اللي عم بعملهم. از اوف تومورو رح نكون ببيروت بكره وبعد بكره، ونتمشى بالشوارع تبع بيروت، نمشي بشوارع بيروت وندعم العيال اللي عايزين. فستي تيوند. از اوف تومورو مبلشين الساعه 7:30 الصبح. خلص الاعلان نرجع عند مارك. شو بدك نروح على غابة العزر، نطلع بالسيارات على رواق، نرجع بنعمل لايف تاني؟ قد ايه بدنا من هون لهونيك؟ بدنا شي ربع ساعة. بنكفي دغري كلها سوا؟ يلا انا بدي اعمل تليفون لحدا يلاقينا. ما بعتقد هذا المنظر كان حدا منكم متخيل انه بلبنان.
تمشي لوحدك، سيارة قطعها. قلت لي بدي اخذك على الشيء الاصفر لهونيك على الصخرة. يعطيك العافية. يلا ان شاء الله مرة ثانية يلا. Thank you Sam again. يعني طلع لهم باكج انا وياك. ما هيك ما هيك. لاحظ عن جد اذا عم ببينوا كيف بس هيك على صخور غير شكل. في اشياء كثير طالعه بقلب الصخور. انا كنت اجي مره بالجمعه هالمنطقه وكنت دائما قاعد تحت هيدا شو حفظتك اياها الكبيره. هيدا كله الذئب بوجهنا. The sound of silence. سكتت فهمت عليك. بس هيك نفرش الصخور لانه لو احنا لهونيك كان احلى. بس شو لقيت؟ ليك مش قصه شو لقيت، دايما لازم ننبش على الزهور. مثلا طلع هون هيدي البلانت بنسميها جعده، هيدي بالضيعه بياخذوها كثير للسكري. بس قرب هيك معي فرجيك كيف هالزهره هون الصغيره ليك شو حلوه، مزهرين ابيض ليك قد ايه ناعمه. انتبهت؟ هون مثلا ما بيكونوا غير على الصخور هون. ما بعتقد حدا بيشوفهم اساسا. بدك تدخل وتطلع ليك هون. مثلا انا لإلي هيدي نحن بنسميها هي مثل ضيعه، يعني هيدا شيء بنسميه فيتوسوسيولوجي، يلي النباتات اللي عايشين سوا. بس رح فرجيك اكزامبل اذا طلعت هيدا موس، هيدا نوع نبته، هي نوع نبته، وتطلع هون هيدي سكلنت. شفتها كيف مثل الكاكتوس بتشوفهم مبينه على الكاميرا ليك قد حلوه. هيدي غير وحده هون مزهره اصفر شفتها. وليك هون بيت العنكبوت بيان. اوكي يعني تخيل كيف عايشين سوا. وهيدا زوفة حدا يعني على صخرة بأنجأ مطرح مثل ضيعة صغيرة متفقين يعيشوا حد ما بعضهم بيتخانقوا؟ أوقات. بس بلاقوا هيك ما بعرف ورئيس الوزراء شو سنة او شيعة او مسيح؟ استقال. هيك نكفي. كثير حلو، عم بتشتي نحن عنا وبرد. برد. ايه سوا. برد. انا انت كمان لابس نص كم. هيدي جوزة هلا هي مزروعة. بس هاي المنطقة معروفة بالجوز المش مزروع. هلا إذا كنا لاكي بنقطع حد كم وحدة نشوف قد إيه كبار، رح تشوف جوز بتفكرهم أرزها شوي قد ما كبار. هول بيكلهم الحمير إلنا. يس. دقيقة واحدة منا أنت؟ أنا وصغير. ما تفهم غلط يعني. أنا وصغير. هات نجرب ندوقك واحدة. ما بدك تحطها على الأرض وتدعسها وتفرطها، مزبوط؟ روق. هاي. أنا كنت حطها على الأرض وأبرمها تحت الصباطة. ليك شو سريعة خبرية، شلناها. أوكي؟ شفت قد إيه سريعة؟ بدك تدوق؟ هات تصورك. أنا شو؟ أوكي أنا بدي. رجع قلنا مين بياكلها أصلاً، خبرنا. الحمار. هيدا اللي بقلب بنص هاي الزرقاء. صح، دوق. هاي. كانك عم تاكل لوز. هاي. بس نايس بهالايام بلاش هول. 100%. اذا خلطناهم كلهم سوا مع حامض وزيت بركي بيمشي الحال. لا لك منا عاطله بلا مزح، هي منا عاطله، هيديك مره بس هي مش عاطله ابدا. اوكي، هديك كثير اطيب من هيدي مع استيعبت لك مش مستويه مع قعده مع الجيران وبنحكي على الجاره وهيك، هي منيحه. يلا هيدا نكفي نزول على انا نقدر نوصل على غابه العذر. يلا
كل ما اشوف حدا تحت شجره بعمل صلاه ما يكب شي ويرجع ياخذ زبالاته معه. يا رب. ميرسي هيام نصار. سام شيديا ثانك يو اجين. انا ما بعرف عن الدونيشن، خبرنا عنه. في كيف عم كتير بتصير؟ لانه في سالوني ما عرفت جاوب. يلي عم بتشوفوا انت على الشانل هن Yes. ناس بس برات لبنان، جوات لبنان ما بتزبط. اوكي They can press على الكومنت and send a sticker or send support. اوكي وبقيه الدونيشنز مينلي الناس عم تبعتهم فيها باي بال، حلو. وعم نرجع ندعم فيهم ناس بحاجه. هلا قدام شوي نوصل على السهل الانواع، والجيد ناطرنا هونيك نروح على غرب العزم. هيدا السهل. يس. هلا هيدا اذا جيت عليه بفتره بكون مي. هيدا السهل الأنبوع المشهور. رح نمشي شوي شوي تما يشبك فيكم الهواء. هيدا السهل بالشتاء بيكون كله معبى مي، بتتخيلوه يمكن أكبر ملعب فوتبول بينعمل فيه شي كتير حلو، ساحة ولا أروع من هيك، والخواريف فلتانين.
ستي تيون. نحن حرام يعني نكفيها فرد فيديو، لازم يكونوا 2 فيديوز لانه هيديك الغابه غابه بتستاهل وبتستحق انه يكون عنده فيديو واحده. فخليكم عم تصلوا مع بعضكم على واتساب على ويريفر. خليكم معنا ماكسيموم نص ساعه، ماكسيموم نص ساعه تنرجع نفوت بفيديو تاني بغابه جديده بمناظر جديده باجواء جديده كانه بلد تاني. يلا نص ساعة ونحن بنرجع معكم. إذا ما عمل نوتيفيكيشن يوتيوب بليز اعملوا ريفرش ونحن عندكم. هو قال هذا اللي قلت لك